Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenue au manuel kiosque 1, unité 3. Notre cours d'aujourd'hui, c'est un cours de grammaire qui parle de l'accord des adjectifs singuliers pluriels. أهلا وسهلا بكم أعزائي الطلاب في كتاب كيوسك 1 الوحدة الثالثة. درسنا لليوم هو درس نحو أو قواعد الذي يتحدث عن توافق وتطابق الصفات ما بين المفرد والجمع. Les objectifs de cours أهداف الدرس: 1. Se décrire et décrire quelques-uns. Se décrire أن يصف الشخص نفسه أو أن يصف نفسه مع مجموعة طبعا. et décrire quelques-uns يعني أنه يصف البعض يصف مجموعة طبعا من الأشخاص. 2. L'accord des adjectifs singuliers pluriels. أيضا اليوم هو تطابق أو توافق الصفات ما بين المفرد والجمع L'accord des adjectifs masculin féminin. هذه البطاقة هي تعتبر le prérequis de notre cours d'aujourd'hui. هذه البطاقة التي تحمل عنوان l'accord des adjectifs masculin féminin، توافق الصفات، كيف أحول من مفرد مذكر إلى مفرد مؤنث، هي تعتبر القاعدة وتعتبر أيضا المتطلب الأساسي لدرس اليوم. كيفية التحويل من المفرد المذكر إلى المفرد المؤنث، وطبعا هذا كله تم شرحه في البطاقة وشرحه في الدرس الماضي. كيفية التحويل من مفرد مذكر إلى مفرد مؤنث، لابد للطالب لكي يتعرف على تحويل من المفرد إلى الجمع أن يتعرف على التحويل في البداية من المفرد المذكر إلى المفرد المؤنث. Notre cours, c'est l'accord des adjectifs singuliers pluriels. Comment transformer un adjectif masculin singulier à un adjectif masculin pluriel. Et comment transformer un adjectif féminin singulier à un adjectif féminin pluriel. درسنا اليوم هو توافق الصفات ما بين المفرد والجمع. كيف أحول صفة مفرد مذكر إلى صفة جمع مذكر، ومن صفة مفرد مؤنث إلى صفة جمع مؤنث. طبعا regarde mon cher élève, il y a un tableau divisé en 4 colonnes. La première colonne, c'est le masculin singulier. Deuxième, c'est le masculin pluriel. Troisième, le féminin singulier. Et le féminin, quatrième, le féminin pluriel. الجدول عندي مقسم إلى 4 أعمدة بتعلم فيه كيف أنا بدي أحول من مفرد مذكر إلى جمع مذكر، ومن مفرد مؤنث إلى جمع مؤنث. احنا في المرة الماضية تعلمنا كيفية التحويل من ماسكيلا سنجلية إلى فيمينا سنجلية، من مفرد مذكر إلى مفرد مؤنث. اليوم نتعلم نحول من مفرد مذكر إلى جمع مذكر، ومن مفرد مؤنث إلى جمع مؤنث. عايز أبدأ عزيزي الطالب من هنا، من فيمينا سنجلية إلى فيمينا بلوريال، لأنه الأسهل والأبسط في البطاقة الحالية والبطاقة اللاحقة. نبدأ إلي السون، هي تكون فعل إتخ، السون هن يكن، طبعا فعل إتخ، وفعل إتخ طبعا هو فعل اللي أنا بستخدمه للوصف. طيب إلي والسون، إذا هنا مفرد وهنا جمع. Elle est grande, elles sont grandes. Elle est petite, elles sont petites. Elle est étrangère, elles sont étrangères. Elle est bleue, elles sont bleues. Elle est mince, elles sont minces. Elle est sympathique ou sympa, elles sont sympathiques ou elles sont sympas. Elle est gentille, elles sont gentilles. Elle est blanche, elles sont blanches.
لاحظ عزيزي الطالب ما بين grande grande petite petite étrangère étrangère bleu bleu mince mince sympathique sympa sympathique sympa gentil gentil blanche blanche. ايش اللي ملاحظه؟ Qu'est-ce que tu remarques? Bravo. Le féminin pluriel ou le pluriel des adjectifs féminin singulier toujours régulier. انه جمع الصفات المفردة المؤنثة جمعها ماله دائما et toujours régulier منتظم. منتظم يعني ايش؟ يعني انا ما بضيفش في الكتابة الا حاجة اسمها اس. لاحظ grande grande ضفنا الاس petite petite ضفنا الاس étrangère étrangère اضفنا الاس. ولاحظ انه القراءة هي grande grande petite petite étrangère étrangère bleu bleu. اللفظ هو ولكن في الكتابة اختلفنا انه اضفنا الاس. اس طبعا ايش؟ الجمع. اذا بلاحظ انه ليش انا بديت من خانة جمع المؤنث؟ لانه هي الخانة المنتظمة السلسة سيستم واحد ما فيش فيه اي مشكلة. نذهب الى الماسكولا سنجلية والماسكولا بلوريال. ليش؟ لانه بعض صفات الماسكولا سنجلية لما بحولها لجمع بيكون جمعها منتظم، وبعض المفرد المذكر لما حوله لجمع مذكر بتظهر فيه الشغلات الايش؟ الشاذة او الشغلات الغير منتظمة او اللي فيها المشاكل. في هذه الخانة ان شاء الله مش حيكون في عندنا مشاكل في هذه الخانة وفي هذه البطاقة. il est ils sont مرة تانية le verbe être qu'on utilise pour décrire quelqu'un ou décrire quelques-uns. Il est grand, ils sont grands. Il est petit, et ils sont petits. Il est étranger, ils sont étrangers. Il est bleu, ils sont bleus. Il est mince, ils sont minces. Il est sympathique, il est sympathique. Il est sympa, ils sont sympas. Il est gentil, ils sont gentils. Il est blanc, ils sont blancs. لاحظ هنا من الناحية اللفظ لم يختلف شيء. grand grand petit petit étranger étranger bleu bleu إلى آخره. لم يختلف اللفظ بتاتا. طيب من ناحية اللي هو الكتابة ماذا تلاحظ عزيزي الطالب؟ Qu'est-ce que tu remarques quand tu transformes un adjectif masculin singulier à un adjectif masculin pluriel? Bravo. On ajoute seulement le S. S pluriel. طبعا لا نضيف إلا إيش؟ اللي هو الإس. إس الجمع. إذا عايز أحول من مفرد مذكر إلى مفرد مؤنث أيضا بضيف إس. إس إيش؟ الجمع. زي ما عملنا في المفرد المؤنث لما حولنا إلى مفرد إلى جمع مؤنث أضفنا الإس، وهكذا في المفرد المذكر إلى جمع المذكر. ولاحظ عزيزي الطالب أنه هنا البطاقة وهنا الخانة كلها بنقول عنه هنا أنه منتظم، يعني ماشيين على سيستم واحد بنضيف اس الجمع فقط لا غير. طب هل هذا سوف يبقى كما هو في البطاقة اللاحقة أو القادمة؟ نستكمل الدرس مع بعضنا. إذن كما قلنا سابقا فإن جمع المفرد المؤنث يبقى منتظم. لاحظ إلي إلسون فرانسيز فرانسيز شينواز شينواز غوس غوس روس روس فياي فياي جينيال جينيال إيجال إيجال بيل بيل نوفيل نوفيل. لاحظ ان انا لما بدي احول من مفرد مؤنث الى جمع مؤنث فقط بضيف الاس. ما في عندي اي اشكالية بتاتا، ما في عندي اي مشكلة. طبعا الصفة سوبر هي صفة c'est un adjectif invariable، هي صفة ثابتة لا تتغير، تنفع للمفرد المذكر وللمفرد المؤنث ولجمع المذكر والجمع المؤنث. عشان هيك هي موجودة بهذا الشكل، تنفع
لا نضيف إلها اس نهائيا في الجمع وتبقى كما تشاهدون. نيجي لي عندما أحول من مفرد مذكر إلى جمع مذكر. لاحظ il est, ils sont, français, français, chinois, chinois, gros, gros, roux, roux, vieux, vieux, génial, géniaux, égal, égaux, beau, beau, nouveau, nouveau, super, super. Qu'est-ce que tu remarques, mon cher élève? Bravo. قال لك أي كلمة مفرد مذكر أو عفوا أي صفة مفرد مذكر لما بدي أحولها إلى جمع مذكر تبقى كما هي إذا كانت بتنتهي بإس أصلية. إذا كانت الصفة المفرد المذكر الصفة المفرد المذكر بتنتهي بإس أصلية، وعشان هيك أنا حطيتها باللون الأخضر لأنه هذه إس أصلية مكتوبة في الكلمة، فإنها عند كتابتها تبقى كما هي. ما بقدرش أضيف إس زيادة إس جمع. il est français إنه فرنسي. ils sont français إنهم فرنسيون. لاحظ بقيت الكلمة كما هي، ما ضفناش إس جمع زيادة لأنه الإس هنا إس أصلية فبقيت الكلمة ثابتة. إذا أي صفة مفرد مذكر بتنتهي بإس تبقى كما هي في الكتابة، تبقى كما هي في الكتابة في الجمع. وبالتالي فرنسي فرنسي، شينوا شينوا، غرو غرو. أيضا عزيزي الطالب إذا كانت الكلمة أو الصفة المفرد المذكر الصفة المفرد المذكر بتنتهي بإكس فهي تعامل كما عاملنا الصفات المذكرة التي تنتهي بالإس الأصلية، تبقى ثابتة أيضا وين في الجمع. il est gros, ils sont gros, vieux vieux. ليش بقيت vieux ثابتة؟ لأنه انتهت في المفرد المذكر بإكس. طيب ماذا تلاحظ عزيزي الطالب في الصفات المفردة المذكرة التي تنتهي ب AL؟ برافو. أي صفة مفرد مذكر تنتهي بال AL فإنها تتحول إلى AUX. مثال il est génial, ils sont géniaux. لاحظ géniaux. ال O égal égaux. أيضا لأنه إيجال بتنتهي ب AL تحولت إلى AUX إيجال إيجو. الصفات التي تنتهي ب EAU مثل بو أو نوفو فإنه بنضيف لها في الجمع مش اس ولكن بنضيف لها إكس. بنضيف لها إيش؟ إكس. الصفات التي تنتهي الصفات المفردة المذكرة التي تنتهي ب OAU فإنها في تحولها إلى جمع مذكر بنضيف لها إكس وليس اس. مثال على ذلك il est beau, ils sont beaux, nouveau nouveau. لاحظ n'oublie pas لا تنسى. طبعا l'accord des adjectifs singulier pluriel. أولا بدنا نتحدث عن المفرد المذكر لما بدي أحوله إلى مفرد إلى جمع مذكر. المفرد المذكر بدي أحوله إلى جمع مذكر بنقول إنه le masculin pluriel est irrégulier، إنه جمع المذكر غير منتظم. ليش؟ بعضه بنضيف له اس، البعض الآخر لا نضيف له اس تبقى كما هي الكلمة لأنها بتنتهي إما بإس أصلية أو بإكس. كذلك بعض الصفات التي تنتهي بمثلا ب AL تتحول إلى AUX كما في الأمثلة التالية. adjectif singulier en S en S. الصفات المفردة التي تنتهي بإس زي il est français تبقى كما هي ils sont français. adjectif singulier en onyx il est roux ils sont roux بقيت كما هي. adjectif singulier en AL il est génial ils sont géniaux.
إذن هذه صفات غير منتظمة. طيب le féminin pluriel. le féminin pluriel est régulier يعني جمع المؤنث منتظم. بنضيف له فقط كما في الأمثلة française française, rousse rousse, génial génial. Exercice 11 page 41 du manuel. تمرين 11 من الصفحة 41 في كتاب كيوسك 1. Accorde les adjectifs يعني طابق الصفات أو وافق الصفات. عندي هذه الجمل الثلاث A B C. عزيز الطالب اقرأ هذه الجمل جيدا واعمل مطابقة ما بين الصفة والموصوف. الصفة والموصوف كما نقول في اللغة العربية الصفة تتبع الموصوف، فإذا كان الموصوف مفرد فالصفة مفرد، وإذا كان الموصوف جمع فالصفة جمع، وهكذا. إذن الجملة الأولى A J'ai des copines blondes brunes et rousses. لاحظ عزيزي الطالب ماذا أضفت إلى كلمة بلون؟ أصبحت بلوند ES، بران أصبحت برون ES، رو أضفنا 2S ES. لاحظ إذن كلها صفات ما لها صفات مفرد ولا جمع؟ إنها صفات جمع. طيب مذكر أم مؤنث؟ إنها صفات جمع مؤنث. لماذا أضفت ES وأيضا حولت هذه الصفة إلى 2S ES روس صفة جمع مؤنث؟ لأنه كلمة كوبين في الأصل هي كلمة معناها صديقات. إذن صديقات هنا إيش؟ جمع مؤنث. جي دي كوبين لدي صديقات بلوند شقراوات، برون خمريات، إيروس وذوات شعر أحمر. الجملة ب Moi je préfère les copains différents. طيب ليش أضفنا هنا différents؟ أضفنا لها اس فقط لأنه كلمة كوبان هي جمع. طب جمع مذكر ولا جمع مؤنث؟ لا جمع مذكر. كوبان أصدقاء. Moi je préfère les copains différents. أنا أفضل الأصدقاء المختلفين. Français ou étranger? Français ou étranger? On est tous égaux. لاحظ إنه هذه الكلمة أصبحت مضاف إليها UX. طب ليش UX وأصبحت إيجو؟ لأنه هي كلها عائدة إلى الصفات التالية فرنسي وإترانجي. لو لاحظنا فرنسي وإترانجي حنلاقيها عبارة عن صفات جمع مذكر، وبالتالي هذه الصفة لابد أن تكون جمع مذكر. فرنسيين أو أجانب كلنا متساوون. C'est un slogan، إنه شعار. عزيزي الطالب أنك استفدت اليوم من الدرس وفهمت جيدا كيفية التحويل من المفرد المذكر إلى جمع المذكر ومن المفرد المؤنث إلى جمع المؤنث. كان معكم مدرس اللغة الفرنسية تامر خلف من مدرسة عبد الكريم العكلوك الأساسية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.